يا الله، السلام عليكم شباب. طرقة شيرازية أليفة فول مال بيت. شوفوا ألافة فول، طرقة مال بيت، فحل. شوفوا هذا سعره هو والقفص 75,000، هو والقفص مالته. طير أمانة الله نظيف مال بيت، يتعارك ويا العيد. تشوفونه ولو موصيني على طرقه، راح انشركم اياه هذا بالقناة مال يوتيوب وبال page مال فيسبوك، اسعار الطيور والحيوانات. والقناة على اليوتيوب هم اسمها اسعار الطيور والحيوانات، وراح اخلي لكم الرقم بالوصف مال هذا الفيديو، وراح اخلي رابط page الفيسبوك هم بالوصف مال الفيديو مال اليوتيوب، وان شاء الله تعجبكم.